أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين. إن المتقين في جنات ونعيم. فاكهين بما متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. كل امرئ بما كسب رهين. الذين آمنوا واتبعتهم
كأنهم لؤلؤ
مكنون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون خزائن
أَمْ لَهُمْ سُلَّمٌ يَسْتَمِعُونَ فِيهِ ۖ فَلْيَأْتِ مُسْتَمِعُهُم بِسُلْطَانٍ مُّبِينٍ أَمْ يَقُولُونَ تَقَوَّلَهُ بَل لَّا يُؤْمِنُونَ فَلْيَأْتُوا بِحَدِيثٍ مِّثْلِهِ إِن كَانُوا صَادِقِينَ أَمْ خُلِقُوا مِنْ فَلْيَأْتِ مُسْتَمِعُهُم بِسُلْطَانٍ مُّبِينٍ أَمْ لَهُ الْبَنَاتُ وَلَكُمُ الْبَنُونَ أَمْ تَسْأَلُهُمْ أَجْرًا فَهُمْ مِنْ مَغْرَمٍ مُثْقَلُونَ أَمْ عِندَهُمُ الْغَيْبُ فَهُمْ يَكْتُبُونَ أَمْ يُرِيدُونَ كَيْدًا فالذين كفروا هم المكيدون أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون يوم لا يغني عنهم كيدهم
ولا هم ينصرون وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت له ملك السماوات بسم الله
الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وهو بكل شيء عليم هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام استوي على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور والذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوي يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما
والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور والذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور صدق الله العظيم.